فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت صورة جميل صوت جميل فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار ما شاء الله. بلاغ ما شاء الله. شيخ هنداوي حفظك الله من العين. فهل يهلك إلا القوم الفاسقون
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم ما شاء الله. وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم ما شاء الله. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم ما شاء الله. كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار ما شاء الله. سورة أخرى سورة أخرى ما شاء الله. بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم ما شاء الله.